السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هتكلم عن مرض من امراض القلوب. هكمل ان شاء الله السلسلة اللي انا عاملاها طهر قلبك تصلح حياتك، اللي بتكلم فيه عن امراض القلوب. ومهم جدا ان احنا نعالج قلوبنا ونخلي قلبنا نقي. مهم جدا ان قلبنا ما يبقاش فيه اي مرض من امراض القلوب، زي الكره، الغضب، الحسد، امراض كتير جدا بتخلي القلب مريض، وده بينعكس على انفعالاته وعلى تصرفاته مع الناس وعلى علاقته بالناس، وطبعا بيأذي نفسه. والنهارده بقى هتكلم عن مرض مهم جدا ومرض خطير جدا، وهو الحسد. للأسف الشخص اللي بيحسد، اللي قلبه مليان حسد وكره لغيره، الشخص ده بيأذي نفسه اولا، وبيأذي غيره، بيأذي المحسود اللي هو بيحسده. فالنهارده حبيت اتكلم عن المرض ده عشان ده مرض مهم قوي وخطير جدا. فهتكلم في الفيديو عن ان لو حد لقى نفسه بيحسد غيره او بيكره شخص معين وبيبصله على حياته وبيستكتر عليه حياته، يعمل ايه؟ ازاي يطهر قلبه من الذنب ده؟ لان الامراض دي ذنوب. ممكن الشخص يحسد، يبقى هو اصلا حاسد، بيحسد اي حد عنده نعمة فهو بيحسده عليها. وممكن يحسد حد معين فيه بينه وبينه مشكلة او حطه في دماغه فبيستكتر عليه كل حاجة. فانت لو حسيت او انت لو حسيتي يعني انت لو حسيتي اللي انت بتكرهي حد وبتحسديه على حاجة، هقولك ازاي تطهري قلبك من الذنب ده او من المرض ده. ولازم تطهري قلبك من المرض ده، لان المرض ده لان الحسد ده عامل بالظبط زي النار بياكل في صاحبه. الحسد ده عامل زي بياكل في الحسنات كمان. الرسول عليه افضل الصلاه والسلام قال لنا ان الحسد بياكل في الحسنات زي النار ما بتاكل في الحطب. يعني الشخص الحاسد اللي بيحسد غيره وبيبص على حياه غيره، والحسد ده اللي هو انت بتتمنى ان النعمه تزول من الشخص اللي قدامك وتجيلك، او اللي انت بتتمنى اللي هي تزول منه وخلاص، انت غيران منه بتحسده مش عايزه يفرح في حياته. فانت لو كده هتلاقي جواك نار دايما وغيره من الشخص اللي قدامك ده. الحسد ده بياكل من الحسنات، لان انت طول ما انت بتحسد الشخص اللي قدامك ده جواك جواك كره ليه وجواك غل ليه، هتقعد تتكلم عليه وهتقعد يبقى فيه نميمه وهتقعد تعدله حياته. كل الحاجات دي بتاكل من الحسنات اللي عندك وبتزود بتزود السيئات. كل الحاجات دي هتأثر عليك في الدنيا، ليه؟ هتأذيك في الدنيا وهتأذيك في الآخرة. لأن في الآخرة يوم القيامة ربنا قال يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى بقلب سليم. يوم القيامة ده مش هيخش الجنة إلا لو الشخص اللي قلبه سليم، قلبه نضيف. يعني الشخص الطيب اللي ما بيبقاش جواه كره لحد ولا شاغل باله بأي حد، هو شاغل باله بالله عز وجل وبآخرته وبس. شخص قلبه سليم. لازم الاول تتعالج من الحسد اللي عندك ده عشان تقدر تعيش كمان حياة طيبة في الدنيا، عشان توصل للحياة او النفس المستقرة، النفس السوية، الحياة والنفس المطمئنة، يعني اللي احنا عايزين نوصلها كلنا. يبقى نفسنا مطمئنة، ولا شغالين بالنا بحد، ولا عايزين نأذي حد، ولا شغالين بالنا بس بحياتنا، واللي احنا نزكي نفسنا، واللي احنا نكون احسن، واللي شغالين بالنا باخرتنا. ازاي تعرف انك حاسد؟ ان انت عندك مرض الحسد ده، وما تتخضش او ما تتخضيش من كلمة حاسد. يعني ما تتخضيش كده لا، انت اهم حاجة في المرض انك انت تعرفي ان انت عندك مشكلة، تعرفي اللي فيه مشكلة فيكي. زي بالظبط الامراض القلوب دي، زي مثلا اي شخص مثلا ما بيحس بوجع بيروح لدكتور عشان يشخصه صح، عشان يديله العلاج الصح. ولازم يتعالج، عشان لو ما تعالجتيش هتفضلي تحسي بالألم او هتفضلي تتوجعي، فلازم تتعالجي. امراض القلوب دي كده برضو، لازم لما تحسي ان في حاجة غلط فيكي، شخصية ذكية جدا هي اللي تبدأ تركز مع نفسها. لا، حسيت ان في حاجة غلط فيا، في مشكلة عندي، اعالجها. مش عيب ابدا، يعني ولا عيب ولا حرام، بالعكس ده حاجة حلوة جدا، حاجة هتنفعك في حياتك وفي اخرتك. فانا دايما اسعى واجتهد ان انا اخلي نفسي احسن. تعرفي منين ان انت يعني عندك مرض
الحسد ده. اول حاجه بتتمني ان النعمه تزول من اللي قدامك. يعني مثلا بتغيري من واحده شايفاها بتشتري حاجات بتاع جوزها بيعملها كويس، مش عارفه، بتتمني لا ان جوزها ده يطلقها، بتتمني ان بيتها يتخرب. وقتها تعرفي ان انت عندك مشكله كبيره لازم تعالجيها. بتفرحي لو حد خسر ولا وقع في مشكله. الطبيعي اللي احنا لما نعرف ان في حد عنده مشاكل بتاع، احنا نزعل عشانه ونتأثر وندعي له ان ربنا يحل له مشاكله او يفك كربه. لا، انتي بتفرحي ان الشخص ده اللي انتي بتحسديه ده عنده مشكله، تبقي فرحانه وشمتانه فيه. انك متضايقه لو عرفتي ان في حد فرحان، لو في حد عنده فرح او في حد عنده مناسبه او في حد نجح في حياته، تحسي ان انت ايه، متضايقه وزعلانه وتحزني كده، وتحسي ان ليه يا رب هما بيفرحوا وانا لا، او ليه يا رب هو نجح وانا لا، او هو احسن مني في ايه. فلما تلاقي نفسك بتقولي ليه يا رب الناس دي سعيده وانا لا، او ليه يا رب الناس دي ما عندهمش مشاكل وانا عندي مشاكل وابتلاءات، فتاكدي ان كده في حاجه غلط فيكي، في مشكله اللي هي ايه، مرض الحسد. انت بتبصي للنعمه لغيرك وبتتمني اللي هي تزول، او بتبقي متضايقه وزعلانه على فرحه، مع ان ممكن يبقى اللي قدامك ده اصلا حياته مش حلوه، وهو اللي باين والظاهر بس اللي هي حلوه، بس هو فيه ابتلاءات بس هو بيحمد ربنا عليها. اخر حاجه، لو دايما بتقولي لنفسك ايه اشمعنى هو اخد كل حاجه وانا لا، فالحاجات دي بتدل ان ايه، لا، ان انت كده عندك مرض الحسد، فلازم نشتغل عليه ونعالجه. طب احنا دلوقتي ازاي تعالجي نفسك من مرض الحسد لو حسيتي ان انت شخص بيحسد غيره؟ اول حاجه انت طبعا اعترفي ان انت عندك مشكله لازم تتعالج، عندك مرض في القلب لازم تعالجيه عشان تبقي ايه، توصلي عشان تبقي شخص سوي. دي مهمه جدا ان انا اعترف بغلطي. تاني حاجه هتوب لله عز وجل، اللي انا هستغفر ربنا وهتوب لله، اللي انا ما ابصش النعمه اللي في ايد غيري. ربنا كتير جدا. الاستغفار مهم جدا في حياتنا. الاستغفار ده بيجيب لنا بيجلب السعاده والفرح وراحه البال. الاستغفار بيمحي الذنوب. يبقى انا هتوب لله عز وجل وهستغفر كتير. الاستغفار بيطهر القلب من الذنوب. الاستغفار يعني اي مشكله عندك ممكن تتحل بالاستغفار، اللي انت تستغفري وتصلي على النبي كتير، اللي انت تدعي ربنا اصلا ان ربنا يطهر قلبك من الذنوب. دايما ادعي ربنا ان هو يطهر قلبي من الذنوب ويطهر قلبي من الحسد والغل والحاجات دي. الشخص الحاسد هو ليه بيحسد؟ عشان هو مش راضي عن حياته. فمهم جدا ان انا ارضى بقضاء الله عز وجل، انا ارضى بحياتي، ارضى بكل حاجه فيها، ارضى بالابتلاءات، ارضى بالايام الصعبه، ارضى احمد ربنا، وارضى بالايام الحلوه والايام العاديه، احمد ربنا على النعم اللي عندي. يعني كلنا عندنا ابتلاءات، عندنا ايام صعبه، عندنا اختبارات، بس في ناس مش بتبين. يعني في ناس بتبقى قافله على نفسها ومش بتحب تبين اختبارها او ابتلاءها او ضعفها لحد. فانت لما بتشوف حد مثلا لابس كويس، او حد بتحس لابس كويس، او حد مثلا لابس كويس او عنده نعمه كويسه، انت بتبقى متخيل لو حياته كلها حلوه، او منزلين صور مع بعض وهم بيضحكوا، بتتخيل ان حياتهم كلها كده. لا، هي حياتهم فيها مشاكل زيك بالظبط، حياتهم فيها ابتلاءات زيك بالظبط، بس ممكن الفرق بينك وبينهم ان هم راضين بقضاء ربنا، وان الحمد لله على كل حال، وان هم شايفين النعم اللي في حياتهم. مهم جدا ان انت تبص على النعم اللي في حياتك، ما تركزش على الابتلاءات اللي في حياتك، ما تركزش على الحاجات اللي مزعلاك، لا، ركز على النعم. والابتلاءات والايام الصعبه دي في حكمه لربنا شايلها لك، في حكمه منها هتعرفها بعد كده. او مش ابتلاءات والايام الصعبه اللي انت بتعيشها دي ليها حكمه عند ربنا، ليه حكمه انت هتعرفها بعد كده، او حتى ما تعرفوش انت احمد ربنا عليها. احمد ربنا على كل حاجه في حياتك، لان الحسد ده جاي بسبب ان انت مش حامد ربنا على حياتك، وعندك نقمة على حياتك وكاره حياتك، عشان كده بتحسد غيرك. فلو اشتغلت على الحتة دي، على حتة الرضا
واللي انت ترضى بحياتك، هتلاقي الموضوع الحسد ده اختفى تماما من عندك. حاجه بقى ان انت اول ما تشوف حاجه عند شخص معين وتعجبك تقول بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوه الا بالله، اللهم بارك، ربنا يبارك لكم، ربنا يزيدكم، ربنا يكرمكم. انت هتقول بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوه الا بالله زي ما النبي عليه الصلاه والسلام وصانا، وهتدعي لهم كمان بالبركه، وهتتمنى ان ربنا يزيدهم. اول ما هتوصل تعمل كل ده تستر حاجه هتلاحظ مشكلتك، وهتعترف ان انت عندك مشكله وهتشتغل عليها، هتتوب لله عز وجل، وهتستغفر ربنا كتير جدا. ودايما اذكر الله دايما لما تشوف حاجه تعجبك، قول بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوه الا بالله، وتدعي للناس بالبركه. لما ترضى بحياتك وتحس ان حياتك دي هي نعمه من ربنا اداها لك، عملت كل الحاجات دي واشتغلت على نفسك وجاهدت نفسك الأمارة بالسوء اللي بتبص دايما لحياة غيرها، ربنا هيكرمك في حياتك. عملت كل الحاجات دي وتوبت لله عز وجل وعملت كل الحاجات دي، فربنا هيكرمك في حياتك وهيبارك لك في حياتك، وهتلاقي نفسك هادية وبالك هادي ولا في غيرة ولا في كره لحد، وانت شاغل نفسك بنفسك وبعلاقتك بربنا، هتلاقي حياتك بقت احسن، علاقاتك بالناس بقت احسن. لان انت لو شخص حسود بتبص لحياة غيرك وعندك نقمة على حياتك دايما، وعلى طول تتدخل في خصوصيات غيرك وبتسألهم كتير عشان تعرف عن حياتهم عشان تحسدهم، في حياتك هتبقى غير سوية. يعني الناس ممكن تلاحظ ده واكيد هيلاحظوا، وهيحصل ايه بقى؟ كره، الناس هتبقى كرهاك ومش عايزة تتعامل معاك. الحمد لله بخلصت كلامي، وكل اللي انا عايزاه ان اعمل فيديوهات مفيده تفيد الناس. انا درست علم نفس اسلامي وحبيته جدا واستفدت منه جدا جدا، وعشان كده كنت عايزه افيد غيري بالعلم ده. العلم ده جميل قوي، لو حد عايز يعرف عنه اكتر ممكن يعمل سيرش على النت على اليوتيوب عن علم النفس الاسلامي. ده علم بيفهمك يعني ايه نفس، ازاي توصلي للنفس المطمئنة، ازاي الانسان يبقى سوي نفسيا عن طريق القرآن والسنة. يعني انا عايزة اتكلم عن الموضوع ده كتير قوي ان شاء الله في الفيديوهات الجاية، بس همسكها واحدة واحدة. يعني اخلص بقى سلسلة طهر قلبك دي تصلح حياتك، وفي سلسلة تانية عملتها في رمضان اللي هي ازاي تكوني انثى مسلمة، وكل ده ما كملتوش بسبب بس يعني ان انا زوجة وام ويعني عندي مسؤوليات كتير وبتاع، فالواحد ما فيش وقت للاسف. بس ان شاء الله هحاول التزم، وانتوا يا ريت تدعموني وتشتركوا في القناه وتنشروا الفيديوهات دي. كل غرضي ان الناس تستفيد، ان هي عمرها ما هتبقى مرتاحه نفسيا الا لو مشيتي على القران والسنه. وكلنا بنسعى وكلنا بنحاول، يعني مش عيب اللي احنا نحاول ونجتهد مع نفسنا، العيب اللي احنا نفضل زي ما احنا. وربنا يا رب يصلح حالنا وحالكم. وما تنسوش تعملوا لايك على الفيديو وتشتركوا في القناه وتقولوا لي رايكم في الكومنتات، يبقى في تفاعل كده. يعني انا بحس ان الدنيا صحراء مفيش تفاعل خالص، وده بيخليني برضو بحس ان مفيش حد بيسمعني، فمش بعرف اعمل مش مشجعني يعني اعمل فيديوهات كتير. وربنا يا رب يصلح حالنا وحالكم، وشكرا جزيلا.